اهلا الكبيدات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هذا غادي تشوفوا انني كنسجل لكم هاد الفيديو هذا في الوحدة الليل. كنصور فيديوهات، نتوما كتعرفوا مع الخدمة ودابا رمضان ومهم بزاف ديال الظروف، فانا كنتعطل عليكم، يعني وليت كنحط واحد الفيديو في واحد السيمانة ولا اكثر كاع. فاليوم غادي نشارك معكم. شوفوا البنات، انا ما كندخلش الكوزينة بزاف، وبحكم انني كنخدم برا صراحة يعني قليل فين كندخل الكوزينه، يعني فاش كنجي انا للدار كنلقى كلشي مصاوب، كلشي مقاد. donc اليوم غادي نشارك معكم واحد الكريم اللي رائع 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 بالنسبة للبشره، بالنسبة للتجاعيد، بالنسبة للشحوب. المهم غادي نشارك معكم الصنع ديالو اللي غادي يفيدكم، بما اننا في الشهر ديال رمضان ما كنشربوش الماء، كتشحب لينا البشرة ديالنا، كتولي ناشفة. المهم غادي نشارك معكم هذا الفيديو هذا فيه هذا الكريم هذا اللي رائع بواحد المكون اللي رائع جدا بالنسبة للبشره. فمهم بقاو معايا، غادي ندوزو باش نشوفوا المكونات ديال هاد الكريم، ويقدر يمشي معنا حتى الاسبوع. بالنسبة للكريم غادي نحتاجو واحد الكاسرونه نحطوه هنايا. بالنسبة للمكون اللي غادي نحتاجو هو لبان الذكر. المهم غادي تشوفوني كنهضر بشويه، راه الوحدة هذه وتقريبا ونص ديال الليل. ها هو هذا لبان الذكر، انا déjà درتو في كاس ديال الماء وخليته 24 ساعه. الا ما بيضش لكم هكا يعني راه ماشي لبان الذكر. الا ما بيضش بحال ما هكا في 24 ساعة عرفوا راه بانه ماشي لبان الذكر. المهم حنا غادي نصفيه، انا غادي نصفيه، غناخذ الماء نديرو في هذا وغادي نزيد عليه في الكاسرونه، وغادي نزيد عليه دقيق الذره، النشا الا بغينا نقولوا النشا، اولا عندنا حنا في المغرب كاينه المايزينا. alors غادي ناخذ هذا غادي نصفيه، بقاو معايا غنصفيه ونرجع معاكم. صافي البنات، صفيتو درتو في الكاسرونه. بالنسبة لداك الشيء اللي قلت لكم تيشيط عنده عده استعمالات. بالنسبة للسنان راه كيبيض السنان، فاش كتمضغوه كيولي فحال الشكل ديال المسكه، كيولي فحال هكا بحال الشكل ديال المسكه، كتبقاو تمضغوا فيه تمضغوا فيه راه تيبيض حتى السنان. alors غادي ناخذ معلقه ديال نشا الذره، ها هي، انا نقلب الكاميرا باش نوريكم. alors البنات، بما اننا خلطناه بحال ما هكا حتى دابت ديك نشا الذره، دابا غادي نديروه فوق البوطه، غادي يغلى حتى غادي يطلعوا فيه واحد الفقاعات صغيورين. صافي وغادي نطفي، ديك الساعة غنوريكم شنو غنزيد عليه. بعد ما من ديك الفقاعات غادي ناخذ زلافه وغادي نخويو الخليط ديالنا هكا، غادي نخليوه باش يبرد، وديك الساعة عاد غادي نزيدو فيه المكونات الثانية. دابا برد لينا الكريم ولا على هذا الشكل هذا، تيبقى غادي وتيعقد. دابا شنو غادي نزيد؟ غادي نعتمد انا على المادة المحافظة ديال اولا المادة الحافظة، اللغة العربية تاكل العصا، المادة الحافظة ديال l'aloe vera. شحال غادي نزيد؟ غادي نزيد معلقه كبيرة ديال l'aloe vera، وغادي نزيد قطرات من ال vitamine E، حتى هو فيه مواد حافظه، شي جوج القطرات ولا ثلاثة. صافي ثلاثة القطرات بالتحديد لان هذا concentré، وغادي نخلطو مزيان حتى يتجانس. راه هاد الكريمة البنات رائع، انا راه بحثت عليه بزاف. راه لو كتشوفوا المصريات شنو كيديروا عليه ولا المغاربيات en général، راه رائع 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 رائع. شوفوا la texture ديالو كيفاش دايرة. alors انا شنو غادي ندير؟ عندي جوج بواطات، ال quantité كثيرة. وهذا غيمشي معايا حتى ل 10 ايام، sûrement غيمشي معايا حتى ل 10 ايام. اش غادي ندير؟ غادي نعمر هذه اللي غادي نبقى نستعملها انا هكا. انا غادي نجربو معاكم دابا. هذا غادي نبقى نستعملها دائما، وهذه هي اللي غادي نحطها في الثلاجه. خاص ضروري يبقى في الثلاجه، هاد الكريم هذا ضروري يبقى في الثلاجه. هاد ال quantité هذه راه تبارك الله كثيره. donc ها هي البنات، غادي نسدو عليه ونديروه في الثلاجه. وهاد la quantité هذه غادي نستعملها معكم دابا. هاد la quantité البنات راه تمشي معكم حتى الاسبوع هكاك. بما ان فيها مواد حافظه راه غادي يصبر معكم، غير نتوما خليوه في الثلاجه. alors فاش تبغيو تستعملوا الكريم تستعملوه بالليل وتستعملوه على الوجيه يكون مقشر نقي ما فيه حتى نقطة ديال الماكياج، وغادي ديروها على هذا الشكل هذا. راه ما نقولش لكم البنات واحد la texture، واحد الريحة رائعه، ديك الريحه ديال شوف الريحة ديال اللبان الذكر والريحه ديال l'aloe vera رائعه، ما تخافوش منه البنات، رائع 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 رائع. لا في الترطيب لا في كل شيء، ترطيب تيحيد التجاعيد، كيحيد التجاعيد يعني كينقص منهم، كيحيد ديك الشحوبه ديال البشرة، كيحيد تيبيض، فيه بزاف المنافع. راه نتوما البنات ديروا غير لبان الذكر والفوائد ديالو على البشرة راه غتلقاو تعد ولا تحصى من الفوائد ديالو. صافي ونمشيو نعسو البنات. وما نساوش نديرو العنيق بحال هكا. هو راه كي absorber، كت absorber البشرة، يعني كتنشفوا البشرة، كتشربوا البشرة، ما كيبقاش هكا. وزائد داك ال vitamine E حتى هو تيساعد على التقليل من التجاعيد وداك الشيء، الترطيب، كلشي البنات. واحد الماسك اللي رائع، راه واحد la brillance البنات، راه يا سلام يا سلام يا سلام، واحد la brillance رائع، ما تخيلوش كيفاش كيخلي البشرة، كيقلل من المسامات الواسعة. صافي البنات هانتوما ممكن على انكم لو بغيتو ديروا حتى اليدين، راه ديروا حتى اليدين ديالكم، ما غنخسروا حتى شي حاجة، عندنا quantité كثيرة، فباش ما تضيعش لينا دهنوا اليديات ديالنا حتى هما هكا. وملي تبغيو تدهنوها البنات اليديه ديالكم تكون نقية، باش ملي تخشيوها يعني تتهزوا بها الكريم ما تكونش بكتيريا فيها وهذا. وصافي البنات ها وبهذا كنكون كملت معكم la vidéo. شكرا لكم، شكرا للمتابعة ديالكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو اللي موراه غادي يكون ان شاء الله عناية شخصية في رمضان. ما تنساوش les j'aime، بارطاجيو الفيديو اللي عجبكم مع احبابكم وصحابكم باش تكبر العائلة ديالنا، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.